الصيف ابتدى والجو بدأ يحرر، محتاجين عصاير منعشة عشان تنعشنا في الجو الحر ده وترطب علينا. يلا بينا نعمل عصير رانيا خوخ بدون اي مواد حافظة وطعمه حكاية بطريقة سهلة جدا ومبسطة بكل تفاصيله وتكاته ويطلع احسن من الجاهز. يلا نبتدي. بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدي كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. اول حاجة احنا هنجيب عندنا الخوخ نغسله كويس جدا وننقعه في مية وخل، يعني فترة لا تقل عن نص ساعة عشان نتفادى المشاكل اللي بتحصل منه من التعب. واسهل طريقه ان احنا نقطعه في طريقتين هقول لكم عليها. دي اول طريقه ان احنا هنقسمها من النص زي ما انتم شايفين كده بالظبط، وهنلفها عكس الاتجاه وكذا مره كده وتكون جامده شويه عشان تعرف ان احنا نكمل الوصفه صح. تمام كده. اهم حاجه الخوخ بتاعنا لما نيجي نشتريه يكون الخوخ ناشف عشان نعرف نقطعه ما يتهراش مننا لما نيجي نضغط عليه ونفكها فتبقى معانا بسهوله. نقطعه بقى قطع صغيره على حسب ما تحبي، عايزه تقطعيها ترانشات تقطعيها ترانشات وبعد كده قطعة تقسمي الخوخية على نصين وتقطعيها، دي سهلة جدا. المهم ان احنا نقطع كمية الخوخ بتاعنا كلها شرايح وبعد كده نقطعها قطع. تمام كده. زي ما قلت لكم اهم حاجة ان احنا واحنا بنجيب الخوخ لازم نجيب الخوخ ناشف عشان نعرف نتعامل معاه ونقطعه كويس جدا. قطعي الكمية كلها. دي تاني وصفة مع تاني طريقة معايا ان انا قطعته على 4 ارباع. تمام كده. والخلخ بالسكينه كده رايحه جايه كده فهتبقى بسهوله معايا تطلع معايا برضو. يبقى انا كده قلت طريقتين. دي سهله، الطريقه دي اسهل كمان من الطريقه الاولانيه لان ما بضطرش ان انا افضل هي بتبقى جامده وان انا اعملها مرتين عكس الاتجاه. المهم ان احنا نقطعها كلها وقطعيه زي ما تحبي. المهم ان احنا نوصل للنتيجه ان انا عايزه قطع خوخ. تمام كده. بعد كده هجيب الحله بتاعتي وابتدي اعمل شربات. هنزل بكوبايتين سكر عليها كوبايتين ميه، يعني كأني بعمل شربات خفيف. تمام كده. وانزل عليهم بعصر اول ما ياكلوا معايا هنزل عليهم بعصرة ليمون. حلو الكلام كده. وهسيبهم بالظبط كده دقيقتين وهبتدي انزل عليهم بقطع الخوخ بتاعتي. تمام كده. واديها تقليبه كده وبعد كده هسيبها لما الخوخ معايا يبتدي يستوي معايا. يعني انا مش هعمل اي اضافات الا لما الخوخ معايا يبتدي يستوي معايا. لو اول مره تشوفونا يا ريت تدعمونا بالاشتراك في القناه واللايك والشير. شايفين هو كده بدأ يستوي معايا الخوخ وبدأ يخش معايا في السوا. شايفينه بكبك معانا كده وبدأ يخش معانا في السوا كده. تمام. شايفين شكله بقى لما استوى معانا؟ بس كده ده اللي انا عايزاه. بعد كده هبتدي بقى ازود الاضافات بتاعتي اللي انا هقول لكم عليها. اول حاجه عندنا حاجتين، يا اما احط معلقه كاستر كبيره كده في ربع كوبايه ميه واقلبها كويس جدا وانزلها، يا اما اجيب لو عندك نشا معلقه نشا كبيره عليها عصره نقطه فانيليا كده لو سايله او رشه فانيليا وانزل عليه. يبقى انت عندك بديلين، يا كاستر يا نشا وفانيليا. واحط كده نقطتين من اللون الاحمر اللي هو الوان صناعيه، الالوان اللي هي الصناعيه اللي مصرح بيها من وزاره الصحه. هدي نقطتين بالظبط يدي معايا اللون. وبعد كده هحط لتر ونص ميه عليها، ما تزودش عن كده عشان ما يبقاش معايا الميه كتير قوي. حلو الكلام كده. بس كده وديهم يا دوبك مع بعض كده برضو تقليبه حلوه كده. وبعد كده خلاص نسيت بس حاجه واحده كنت اديها، بس اعلي التست شويه. هروح جايه مديها عصره نص برتقانيه كده حلوه، اديها يعني اعصرها كده مكانها. والف هنا وصحه عليك. طريقته سهله جدا ومنعش جدا ويرطب كده على القلب في الحر ده. حطي بقى التلجات بتاعتك وقدميه بألف هنا وصحة عليك. لما تيجي تنزليه هينزل معاكي المية الأول، فان احنا نقلبه واحنا طبعا معروف الراني بيبقى تحت بيبقى راقد تحت يعني. فننزلي بالعصير وبعد كده بقى نزلي قطع الخوخ عليها والف هنا وصحه. طريقته سهله جدا كانك جايباه جاهز من بره، واحسن كمان ما فيهوش مواد حافظه ما فيهوش اي ضرر. متاكده من الفاكهه مغسوله في بيتك منضفاها كويس. اهم حاجه حطيتيها في خل عشان نتفادى كل اضرار الخوخ لما بيكون مرشوش او اي حاجه بيتعبنا وبيحصل حالات اسهال او اي حاجه. فاهم حاجه لازم نغسل الخوخ عموما بالخل. لو عجبكم الفيديو والطريقه يا ريت تدعمونا بالاشتراك في القناه واللايك والشير. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده من قناه لمة العيله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.